ثق تمامًا يا عمي إن أحسن عريس في الدنيا لبنتك. دي ثقة والّا غرور بقى يا درش؟ لأ، دي معرفة. هو حضرتك لو جيت تبيع عربيتك وقُلت للمشتري إنها مش رشة ولا الموتور عامل عمرة، تبقى مغرور؟ لأ، أبقى واثق في عربيتي. ما فيش حاجة في الدنيا تستاهل إنك تثق فيها غير رحمة ربنا، دي الحاجة الوحيدة اللي ثابتة، الباقي كله بيتغير. طب نتكلم في الحاجات المهمة. يا ريت نعمل ده. أنت عندك شقة يا مصطفى؟ عندي أوضتي اللي في شقة أبويا. وهتتجوز بنت فين؟ عند المأذون هنكتب الكتاب ونشغّل أغنية ابتسمي عايزِك تترسمي كتبوكِ على اسمي بقى رسمي، ونتصور بالحبر على صوابعنا الصورة السخيفة دي. ما أقصدش هتكتب الكتاب فين، أقصد هتعيشوا فين؟ في أوضتي، بس هنضطر نكبر السرير شوية عشان ده معايا من أيام طفولتي أصلا، وأنت حضرتك ما شاء الله خشبها عريض. ما فيش حاجة اسمها كده، اللي أنت بتقوله ده ما ينفعش. ده كلام موجود في أي نص مقدس بقى ولا ده رأي حضرتك؟ ده رأيي ورأي المجتمع. أوكي يبقى على الجزمة. أنا بعرفك مكانه بس عشان لو احتجته في حاجة. اطلع برّه بيتي يالّا، بدل ما أرميك من الشباك. حضرتك متعصب ليه؟ أنت بتقول لي رأيك على الجزمة ومش عاوزني أتعصب؟ تصدق بالله أنت رأيك ما يستاهلش حتى إنه يبقى على الجزمة. هتقل أدبك تاني؟ يا عمي مش قلة أدب والله. هو رأي حضرتك ده ثابت ولا بيتغير؟ لأ ثابت. إيه رأيك في مصايف فايد؟ مصايف زبالة. تمام. دي صورة لحضرتك من 2014 وأنت بتبلبط بلباس الدمور وكاتب عليها فايد مالديف الغلابة. أيوه، أنا رأيي فيها اتغيّر عشان هي اتغيّرت وما بقتش زي زمان. بالضبط، رأيك بيتغيّر زي كل حاجة ما بتتغيّر. الورنيش بقى اللي بتلمّع بيه الجزمة، ماله؟ عمرك لمّعت جزمتك بورنيش أسود وبعدين قلب معاك بُني؟ لأ يا سيدي. يعني الورنيش ثابت ورأيك بيتغيّر؟ يبقى أنا باجاملك لمّا باقول لك رأيك على الجزمة. طب بعيدًا عن قلة ربايتك، ليه بنتي ما يبقاش لها شقة لوحديها؟ بنت حضرتك عندها كام سنة؟ 25 سنة. جميل، قضِّت التأبيدة دي في أنهي منتجع؟ في البيت هنا. كانت عايشة فين في البيت؟ هتكون عايشة فين يعني؟ في الشوفونيرة؟ أكيد في أوضتها. يعني بقى لها 25 سنة عايشة في أوضة وأول ما تتجوّز عايزة تعيش في شقة لوحدها؟ أيوه يا ابني، أمال هي هتتجوز ليه؟ لا، واضح إن حضرتك فاهم الجواز غلط، بنت حضرتك داخلة دنيا مش داخلة الجنة، الجواز اتنين بيختاروا يكمّلوا حياتهم مع بعض، مش طرف عويل عايز يحقق أحلامه على قفا الطرف التاني. يعني أنت عايزها تفضل طول حياتها عايشة في أوضة؟ أنا ما قُلتش طول حياتها، أنا قُلت تصبر عليَّ شوية لحد ما وضعي يتحسن. وإيه اللي يجبرها تصبر عليك؟ يعني أنا لمّا أتجوّز بنت حضرتك وألاقيها ما بتعرفش تطبخ، والّا بتفرّق العيش وهي بتاكل زي الفراخ، والّا بتنام لحد العصر، لمّا آجي أشتكي لك هتقول لي إيه؟ هاقول لك اصبر عليها شوية، عشان هو ده اللي هي اتعودت عليه طول حياتها. طب ما هي اتعوّدت طول حياتها تعيش في أوضة، اشمعنى دي عايزة تغيّرها من أول يوم جواز؟ يا ابني ما كل الناس بتعمل كده. في ناس كتير جدًا يا عم بيأجّروا بناتهم بالساعة، إيه رأيك تاخد 75 جنيه وتدّيني بنتك أخرج معاها يوم؟ إيه اللي أنت بتقوله ده يا حيوان؟ شُفت بقى إنك مش بتقلّد كل الناس، أنت بتقلّد بس اللي يناسب طموحك. وإيه المشكلة يعني لمّا أختار اللي يناسب طموحي؟ أنت كان نِفْسك تطلع إيه وأنت صغير؟ محصّل في شركة كهربا. أصلًا ما فيش طفل في الدنيا كان نِفْسه يطلع محصّل، عشان ما فيش طفل يعرف يعني إيه محصّل أساسًا، أنت بتحوّر. لأ ما باحوّرش. تمام، ده بوست أنت كنت كاتبه في 2017 بتقول فيه إنك كنت بتحلم تطلع طيار وتشتغل ممثل في نفس الوقت، إيهاب نافع كان واكل دماغ، ده صحيح. وكان نِفْسك تركب عربية كابورليه وتتجوّز عبير صبري، مضبوط. وكان نِفْسك برضه تجرّب شيبسي برينجلز اللي في علب طويلة ده. مضبوط. أنت حققت أي حاجة من دول؟ لأ. جرّبت برينجلز أصلًا؟ لأ برضه. أُمّال عايزني أنا أحقق لك طموحك ليه؟ ما طلّعني من الفانوس. طب الشبكة، هتجيب لي بنتي شبكة بكام؟ لأ مش هابخل عليها صدّقني، بكام يعني؟ بأكتر من 400 جنيه، نعم. يجيبوا إيه ال400 جنيه دول؟ أجمد دبلة فضة من شارع المُعز. يعني الشبكة دبلة واحدة وفضة كمان؟ تعرف مين اللي اخترع دبلة الجواز دي أصلًا؟ مين؟ المصريين القدماء كانوا معتقدين إن في شريان في البنصر واصل للقلب. آه. تعرف كانوا بيصنعوا الدبلة من إيه؟ من إيه؟ من القصب المجدول. المصريين القدماء اللي كان عندهم ده بيكفي الدنيا كلها واللي إحنا عايشين في خيرهم لحد دلوقتي كانوا بيصنعوا الدبل من القصب. أيوه، بس الدهب قيمته فيه. الدهب ده كدبة كبيرة، الراجل اللي بينضف الشارع لو اختفى إيه اللي هيحصل؟ هنتدفن وسط أقوام الزبالة. حسن شاكوش لو اختفى هتحس بحاجة؟ لأ. مين فيهم بياخد فلوس أكتر؟ مين فيهم عنده عربيات وفلل؟ مين فيهم نجم والناس بتتصور معاه؟ شاكوش. وده دليل على اختلال سيستم التقدير يا عمي، التقدير من ساعة ما بقى عندهم مهادير وهو مش نافع. يعني أنت عايز تقول إن الدهب مالوش لازمة؟ الحديد برقبته أساس كل الصناعات اللي في الدنيا، من غير الحديد مفيش عربيات مفيش طيارات مفيش كباري، أنت ضد الكباري يا عمي؟ لا يا ابني أعوذ بالله.
حتى المؤرخين لما حبوا يقسموا العصور قسموها قبل وبعد اكتشاف الحديد. عندنا العصر الحديدي وما عندناش العصر الذهبي، عندنا لميس الحديدي وما عندناش لميس الذهبي. كلامك مظبوط. ومع ذلك انا هجيب لها دبلة فضة مش حديد، عشان ما تقولش بسترخص يعني. طب والقايمة؟ انت هتديني بنتك وهتمضيني على ورقة فيها شوية سجاد وأجهزة كهربائية، انت خايف على الجهاز ومش خايف على بنتك؟ ما أنا باعمل كده عشان خايف على بنتي. عموما انت مش هتجيب اي حاجة اصلا. عندنا تلاجة في البيت ومطبخ امي موجود والتلفزيون في الصالة هنتفرج عليه كلنا مع بعض وهو نضحك مع بعض. يعني أجوزك بنتي من غير جهاز؟ وتجهزها بنص مليون جنيه ليه؟ عروسة النيل. وطبعا مش تعمل لها فرح ولا هتجيب لها الفستان. انا مش هكلمك عن الفرح كله، انا هكلمك على حاجة واحدة منه وانت احكم على الباقي. إيه هي؟ الميك اب. بنتك هتعمل ميك اب في وشها يوم الفرح ب5000 جنيه مثلا. ده على الأقل. ال5000 جنيه دول مرتبي في شهرين، يعني شهرين مواصلات وإيميلات وتليفونات عملاء وتهزيق مدير وضغط عصبي وبصمة، وأنت حضرتك بتنزلهم في الحوض أول ما تغسل وشها، ده منطق؟ ما كل الناس بتعمل كده. وأنا جاي شفت ناس ماشية في الشارع من غير بنطلون وبيغنوا السود عيونه يا ولا، تنزل تغني معاهم شوية؟ خلاص. ليه ما تنزل هتنبسط؟ يعني لا فرح ولا شبكة ولا أي حاجة؟ أنت داخل الجوازة دي بتستسترونك؟ أنا إنسان محترم وراهنك لو عرفت تثبت العكس، وأنت يهمك تجوز بنتك لإنسان محترم. طب أنا عندي سؤال بقى محيرني. خير. أنت أول ما قعدت قلت لي إنك أحسن عريس ممكن تقدم لبنتي، ممكن تقول لي إيه المبرر؟ عشان أنا إنسان غني. لا، ما هو واضح. أنت فاهم الغنى غلط برضه زي كل حاجة. فهمني الصح. الغنى في الرضا، لكن طول ما انت نفسك في اللي مش في ايدك هتفضل فقير ليه؟ يا سلام. طبعا رجال الاعمال اللي عندهم مليارات وبيلحسوا الجزم عشان يكسبوا مليارات تانية اغنياء بأمارة ايه؟ انا راجل عندي مقومات الحياة ومبسوط كده جدا، مش عايز حاجة من حد. ابقى غني ولا لا؟ وده هيفيد بنتي في إيه؟ بص يا عمي، نفسك لو ما فرملتهاش هتفضل تجري بيك لحد ما تلبسك في حيطة. يعني إيه؟ عندك شقة هتحلم بفيلا، تجيب الفيلا تحلم بقصر، هتفضل مش شايف اللي في ايدك عشان بتبص على اللي مش في ايدك، مش هتستمتع بحياتك، مش هتعرف تحب اي حاجة انت تملكها عشان طول الوقت شايفها اقل من اللي انت عايزه. عندك حق. وده برضه هينطبق على بنتك، هبص لغيرها لان اكيد هي مش سقف الستات، يعني اكيد في احلى منها. في طبعا. لكن انا عندي مبدأ الرضا، زي ما انا راضي باوضتي ومرتبي القليل وحياتي المتواضعه هكون راضي وسعيد ببنتك المحدوده، مش هركز في عيوبها وبالتالي مش هخونها ولا هترجع لك في يوم متطلقه. عايز اكتر من كده ايه؟ طب بص، أنا موافق بس المؤخر هيبقى 500,000. تعرف يا عمي يا ان عم خلاص، موافق من غير زفت. زغرات يا ولاية اللي جوه.